سيد الرئيس، باسم تنسيقية قبائل آيت سوسة للدفاع عن الأرض، لا سيما في جنوب المغرب، في جنوب الصحراء الغربية. واصلين لها واحد هذاك يزيد تقرير 50 المصير سنة. هذاك وين نديروه؟ تقرير المصير هذاك نديروه في تندوف، تولي تضارب على تندوف. عارف انا الصحراء est-ce que صح مغربية ولا ما يا تقعدش ودي بيها. دوك تولي عندك المملكة المغربية والمملكة التندوفيه باذن الله. هكا ما تعيا تشوف ابراهيم غالي داير وليدو junior، ابراهيم بن بطوش junior. يا دي المغاربة رجال. قبل ما تحكي على المغاربة انت شوفهم مش عاملين وشوفهم مش قاعدين يعملوا توا. المغاربة رجال، اغسل فمك قبل ما تتكلم، خاطر معاشر المغاربة في الاوروب ونعرفهم رجال. بداية من كأس العالم الفيفا راح تطبق قوانين جديدة، واكيد كلكم تعرفون وش اسباب هالقانون. اي لاعب يعترض على قرار الحكم ويطلع من الملعب لو ل10 ثواني فقط ياخذ بطاقة حمراء، غير العقوبات الانضباطية بعدها. السلام عليكم خوتي، اهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. خوتي، بعد الاشادة العالمية ولا سيما من الاخوان التوانسة بتطور وازدهار المملكة المغربية تحت القيادة الملكية لصاحب الجلاله الملك محمد السادس نصره الله، عكس ما تعيشه جمهورية طابورستان من طوابير، ازمة حليب، ازمة زيت، ازمة غاز، الملحة الملحة وما كاش. نخليكم تشاهدوا الفيديو، فيديو رائع ورائع جدا. فقط ما تنسوش خوتي واحد like، اشتراك في القناة، قناة مغربية بامتياز. والله يحفظ بلادنا ملكا وشعبا، وتبقى الصحراء مغربية شاء من شاء وأبى من أبى، إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. خوتي، بلا ما نطول عليكم، تلاقوا إن شاء الله تعالى في نهاية هذا الفيديو. ما دام الشعب التونسي باقي حل لكم الحدود، التوانسة والمغاربة، التوانسة والمغاربة سبب مشاكلهم في الحياة الطيبة متاعهم. هذاك السبب اللي خلى حثالة وأشكال خامجة ومسخة، أطفال هم الخمج، الأوبئة، الكوليرا، الأمراض. صحة ليكم اللي الدولة التونسية لتوا مازالت ما فاقت وما سكرت عليكم الحدود. سؤال فقط، انت تعتبر بانه نصرة هذا البوليساريو هي قضية مبدأ ماشي قضية مصلحة بالنسبة للجزائر؟ مبدا، هي مبدا، اهم شيء هو المبدا. OK، اذا كانت قضية المبدا يعني موجودة في اللجنة الرابعة، قضاء نزاعات اخرى مطروحة امام اللجنة الرابعة، لماذا احنا اخترنا بالضبط اننا ندعم فقط البوليساريو؟ اولا القرب الجغرافي للمسلمين. اذا كان القرب الجغرافي معناتها ماشي قضية مبدا، خويا راك تناقض في كلامك. لا لا، هي الاقربون اولى، نطبق المبدا تاعي انا. نقرا الاقربون اولى، هذه دولة خويا، ماشي امام. في دولة، هي دولة تامن باه الناس راهم متضامن معاها. يكمل، عاود واش قلت فاروق. لا، قال لي المبدا، لماذا صافي المبدا؟ قلت لهم الاقربون اولى، انا نطبق المبدا هذا في الاقليم تاعي، في المنطقة تاعي. كي نروح لبلاصه اخرى يقول لك هذا يبغى يطبق المبدا تاعو في كل مكان. فاروق. فهم. يعني يبدو لي انه الكلام تاعك شعبوي اكثر منه كلام تقني في هذا النقاط. استفسار اخير، يعني قبل ما نمر المدام ليلي، الم يحين الوقت انه الجزائر تلها في روحها؟ كما قال الاخ فاروق. والله لا هي parce que فاروق، خليني نهضر شوية يرحم باباك، لخاطرش هما راهم في ارضنا، هي اخر مستعمرة في افريقيا وهما راهم كاينين في ارضنا، جاو لاجئين وراهم في ارضنا، لازم يتحروا ويروحوا. لو كان ما جاوش في ارضنا بالك نقدروا نقولوا باللي شوية نتغاضوا على الموضوع. بصح الجزائر دركا راهم في بلادنا، راهم في ارضنا، لاجئين في ارضنا، والجزائر تساند الدول في تقرير المصير تاعها. هما رايحين يقرروا المصير تاعهم، حبوا يولوا كما قال فاروق هنوده رواسه، حبوا كي يقرروا مصيرهم حنا نرفعوا يدينا عليهم. وهما راهم تشوفي دركا حنا المشكل تاعنا راهم لاجئين عندنا، راهم لاجئين في ارضنا في الجزائر، ما راهمش لاجئين في غينيا ولا في الكاميرون ولا، راهم لاجئين في الجزائر. ce qui fait باللي راها الجزائر هي اللي راهي دايه الضرر، راها حاميتهم والامم المتحدة حاميتهم. لو كان يصرى لهم حاجة ولا راهم في الجزائر يقيدوا الاستقلال تاعهم، راهم في اللجنة الرابعة لتصفيه الاستعمار. اخر مستعمرة في افريقيا هي الصحراء الغربية. ولازم تستقل وتدي الاستقلال تاعها. الجزائر ترفد عليهم ça y est، كي يدوا الاستقلال تاعهم حنايا ça y est، حنا ما على بالناش بهم. après الا بغاو يولوا رؤساء كيقرروا المصير تاعهم، الشعب الصحراوي يقرر المصير تاعه. هذا ما كان. الجزائر كيفاش راكي تقولي ما تدخل روحها؟ تدخل روحها، راهم في ارضنا، راهم لاجئين في ارضنا. وين راهم؟ راه لازم عليهم، راهم مخيمات الصحراويين راهم في الجزائر، راهم في الدولة الجزائريه. فلازم للجزائر دير لهم، تلقى لهم حل. لازم كيما الامم المتحدة كي تجي وهذاك دي ميستورا كي راهم يجوا لتندوف، راهم يجوا للدولة الجزائريه، راهم كيحكموا الطيارة يدخلوا للدولة الجزائريه، يعبروا الحدود الجزائرية ويدخلوا عندنا. ما راهمش يدخلوا الكاميرون ولا غينيا ولا راهم يدخلوا للجزائر. ce qui لهذا لازم الجزائر حتى يقرروا مصيرهم عاد باش توخر عليهم اليد. دركا ما توخرش عليهم اليد الجزائر، راهم عندنا. لا بغات تديهم كاش دولة واحدة اخرى ولا صح، بصح هما راهم عندنا. راهم تعرفي شحال المخيمات راهم في تندوفو، في المخيمات، في اللاجئين راهم بزاف. c'est normal que الجزائر راهي مدخله روحها. نتوما راكم تقولوا علاش راهي تدخل في روحها؟ راهم عندنا في ارضنا. وين راهم؟ جبدي لنا تشوفي المخيمات العزة والكرامه، وين راهم؟ مادام قبل ما نحكيو على العزة والكرامة ممكن تكون ايه هذيك، خليهم مساكن اللاجئين دايرين الخيم ومريحين. لكن البوليساريو اللي هو عندهم سلاح وعندهم مدرعات وكذا وعندهم وزارة الدفاع، عندهم جمهورية عربية صحراويه، اين هم؟ هما وين راهم؟ راهم في المخيمات، راهم في الدولة الجزائريه، راهم وحده تندوف، عاطينهم واحد المساحة خارج تندوف. كي تدخل ولاية تندوف في la ville ماشي راهم، ما راهمش في la ville. انا سبق لي وروحت لتندوف، ولاية تندوف، هما راهم خارجين شوية على تندوف، جايين خارج تندوف، راهم جايين في الحدود تاعهم اللي يروحوا منها المناطق العازله باش يقربوا للعيون تاعهم المحتله. Donc madame راكي تقولي لنا دركا في كلام خطير بانه الجزائر تحتضن ناس مسلحين وجيش فوق اراضيها، ميليشيات مسلحة فوق اراضيها. لا، ماشي ميليشيات. الامم المتحدة على بالها، لو كان على بالك باللي الامم المتحده، لو كانوا الدول الاخرى شافوا الجزائر باللي راهي متحالفه معاهم ولا، لو كان داروا عليها عقوبات. بصح الجزائر راهي في القانون. شوف، الجزائر السياسة تاعها الخارجية اصعب، هي السياسة الخارجية تاعها ما يقدر لهاش، هي ابليس، ما يقدر لها حتى واحد. Alors هما دروك راهم لاجئين. حنا كي تشوفي دوك هذا الشيء، على بالك شكون اللي شرى السلاح هذا؟ يعني الاموال منين جات؟ من اموال الجزائريين. كيفاش من اموال الجزائريين؟ فهمني. هذه لك شوية الصوت، اول مرة يتقطع يعني كي كيفاش الاموال الجزائريه؟ دركا الاسلحة هادو شكون اللي شراهم من البوليساريو؟ منين جاو؟ خويا، هذيك روح سقسي رئيس غالي، ابراهيم غالي يخبرك. خويا، تبى تدخلني انايا باش نقول لك شكون اللي شرا؟ اللي شرا لهم. اصبري، والله ما نقول لك. انت اش دخلك؟ بغات الجزائر تشري لهم ولا انت دروك انت ما محلك من الاعراب؟ ارواح يا مدام نختموا بهذه برك. انت دروك انت راك مغربي ولا باش تحوس عليهم؟ انت شكون؟ اني متنكر جزائري. شو مدام، درك بصح انت كنتي تقولي لنا باللي هذا السلاح اللي كنا نشوفوه فيه راهو في اسرد، هذه انت اكدتيها. Donc السلاح هذا باش يدخل للجزائر يعني مر على الاراضي الجزائريه. اذا كانت ماشي الجزائر اللي شرات لهم السلاح، معناتها كاينه جهة اجنبية تدخل الاسلحة للجزائر. تسمى حنا ماشي برك سلمنا الاراضي واعتداونا على السياده، حنا راهو انتهكوا الحرمة تاعنا بشكل يعني مهين جدا، بلا ما ندخل في التفاصيل. انت يا دروك انت روح porter plainte، روح دير plainte للامم المتحدة وقول لهم الجزائر، روح porter plainte. انت راك دير شوية هذه يا مدام، انت تبان والو. الجزائر كي دير حاجتها ديرها علنا قدام ربي وعبدها. الجزائر عمرها ما تخبى، الجزائر عمرها ما تخبى. راه دايرتهم فوق الاراضي تاعهم، حاميتهم، وواحد اللي ما يقيسهمش الريح ما يقيسهمش، واللي جابتو مو كيما قال تبون يجي يقيسهم، اللي جابتو مو يجي يقيسهم. راهم في الجزائر، ما بالك من الجزائر ارض الشهداء. كانت تهضر على نيتها، تبان تهضر على نيتها، بصح كي دخلت في القضية اللي راح تدخلها في حيط مادام تراجعت للوراء. ارض الجزائر ارضنا، ارضنا ونبغوا ارضنا، وربي يرحم الشهداء، وحنا نعاونوا كل مغبون، وهادو مغابن ان شاء الله يا ربي يعطيهم ان شاء الله الاستقلال ويزيدوا ان شاء الله سلاح على سلاح والدرونات وكل شيء. هذا اللي نحبو حنا. مدام تراك مريض نتايا. تحية الشرطة، تحية الدرك، تحية تحية المخابرات، الشرطة وتحية الدرك وتحية البياري وتحية الساعقه وتحية كل الاسلاك الامنية تاع الجزائر، ربي يحييها. تحية البوليساريو ثاني، تحية كل شيء. تحية البوليزاريو وتحية الصحراء الغربية. مادام دولتي مع الصحراء الغربية راني مع دولتي ومع الصحراء الغربية. لكن انا عاد جاية من تما، تشوف فيهم تعرفي كي دايرين المراة الجزائرية بالذهوبات والحماميم والله الله والماكله والله الله. جيانا ويجوا هنا يشتكونا يقول لك ما قديناش وما كانش اللي قال لك ما قديناش. شكون اللي قال لك ما قديناش؟ راهم عايشين ما عندناش. دوك انت راكي تقولي الذهوبات منا لمنا والجلاليب والقفاطن وكاع و les mèches والحماميم وكاع، كنتي تضلي تعسي مدام. انا شتهم قاعد نتمشى، انا قاعد ضربت شهر ونص، انا قعدت نشوف ونتمشى بخير عليهم ولاباس عليهم، ما كانش le stress، ما كانش ال loyer، ما كانش ال facture تاع الضو جات غالية، ما كانش هادي l'essence. حنا راه يدير عندنا 2 اورو 18 le litre، ديري 5 لتر تجيك 25 اورو. ما كيتيا تي هما يديروا غير 200,000 يدوروا بها كاع الجزائر. راني نعطيك في النصيحة، 2 اورو 18 هنايا الليترا، 2 اورو 18. الغازوال عاد غير ديزل، غير هذاك اللي كان رخيص بكري اللي كانوا يشروا الواطه تاع الديزل. صح مدام، انت باينة بلي تاني عند روحك، انت تاني هودتي وريتي لهم شا عندك، جلاليبك وقفاطينك وذهبك. انا ما عنديش، قلت لكم راه بخير علينا، بخير علينا. لا انت تاني هودتي وريتيهم. لاباس عليهم، لاباس عليهم، بخير عليهم. تسمحيني نوريك المراة الجزائرية اللي كنتي تقولي راهي بالذهوبات وكذا. واه شوفي يا مدام، هاي شوفي وهرنا. هذه بوسفره. ايه بوسفره ماريا. واه في بلادنا غير الشيعة برك، رانا في بلادنا رانا نجاهدوا في بلادنا. شوفوا عاونونا يا وجه الخير، اللي خاف ربي يبارطاجي ولا يدير لنا اي حاجة تعاوننا، اي حاجة يعرفها تطلع live، تلحق المسؤول يخاف ربي، تلحق التبون، ديروا لنا live، ديروا لنا record، تعيشوا الهضرة تلفت ليه، تعيشوا خاوتي، تعيشوا خاوتي، تعيشوا عاونونا، تعيشوا تعيشوا. هذا بصح الفيديو تاع واش هذا؟ فهموا منا. هادوك نشرح لك مدام، هادي ماشي كيما هادوك الجزائريات اللي كنتي تقولوا عندهم الذهب وياكلوا ويلبسوا. عندهم الذهوبات اخويا، حنا ما بعثتناش دولتنا نخدموا في اسبانيا ولا نخدموا الطماطيش ولا نخدموا نقلعوا البطاطا، او تروح تخدم في اسبانيا بالطب خير من الشيء هذا الذل هذا. لا اخويا، هذه حادثه المسؤولين الصغار اللي تحت عمي تبون ما دايرينش خدمتهم، خليه يخرجوا ويفضحوا. انت راكي كبيرة على تبون، راكي كبيرة على تبون، كيفاش تقولي له عمي؟ باش يديروا خدمتهم هادو المسائل الصغار كيما ال maire الوالي، باش يديروا خدمتهم خلوهم يفتحوهم باش يديروا خدمتهم normal وعادي عادي، ما هذيك كاع ما تجرحناش وما تشوهناش. تقولي لنا اللي انا كنت خايف برك الناس اللي يسمعوا يقولوا شغل راكي الجزائر راهي سويسرا ولا راهي فرنسا اللي راكي عايشه فيها. راناش سويسرا بصح الحمد لله يا ربي ما يدخلش عندنا واحد حنا خليجي ولا حاجة يعطينا القفه ولا داك تاع الصوص يعطينا القفه، غير حنا في حنا غير الجزائري في بعضنا. لكن بزاف الناس راهم بايتين في الزنق مادام هذه ما كانش اللي بايت في الزنقة، كاع دايرين معليين، ما كانش اللي بايت في الزنقة. ما كانش الناس خارجين يبكوا في les vidéos هدموا لهم، ما جاياش ثاني دروك نهضروا الصح. هذاك مسؤول صغير، هذاك مسؤول صغير لازم الدولة تحاسبه، اللي ما يديرش خدمته الدولة تحاسبه. اللي دار يخلص وراهم الجليليب وراهم القفاطين، اللي دار يخلص. راني نهضر معاك، راني نقول لك اللي دار يخلص. هادو المسائل الصغار لا ما يحترموش القانون، ما يحترموش الجزائري، الشعب الجزائري يخلص. اللي كاين في par exemple le والي ولا le maire ما يديرش خدمته الدولة تنحيه، ودايرين كارثة في البلاد. ماشي الرئيس صعاب بصح ماشي تبون، تبون خاطئ. لا ماشي تبون، تبون راه عاطيهم كل شيء مسكين. في وقت تبون حنايا انا نقولها لك، انا حضرت للرؤساء ونقول لك تبون راه يقول لك اللي غلط يخلص، راه غير ينحي نحي نحي نحي، فهمتيني؟ حنايا رانا بقدرنا، راه دايرنا القدر، ما عندنا حتى واحد يدخل عندنا يعطينا. انت دركا في رايك مثلا الناس كي يسمعوك قولوا لي راهم في الجزائر، دوك انت عايشه في فرنسا الله الله وتشري الطوماطيس، كيف سميتيها الطوماطيس ب5 اورو وكذا وعايشة ب l'euro. ما نشريهاش، انا ما نشريش طوماطيس ب5 اورو غالية، ما نشريهاش. معليش فرنسا. فرنسا يتعاون وكاينه la CAF وكلش، ماشي مشكل. ما عندناش la CAF اللي خدام ما عندهاش. فرنسا تاني فاقت، راكم حاسبين فرنسا راه كيما بكري. انا راني في 30 عام في فرنسا. 30 عام. 30 عام في فرنسا. فرنسا اللي c'est plus comme avant la France. وعلاش باقية في الميزيريا؟ علاش ما رحتيش تعيشي في الجنة؟ مانيش في الميزيريا انايا. انا شوف، انا خدامه، تهضرت لي على la CAF، قلت لك انا خدامه وما عنديش دراري صغار. في الجزائر ما تقدريش تخدمي، في الجزائر ما تقدريش تخدمي وتعيشي. كيفاش ما تخدمش وتعيش؟ ما راك مريض انت يا شوقي. علاش 30 سنة ما هبطتيش تعيشي في الجزائر؟ ها مازال انا la retraite تاعي و la retraite تاع راجلي، مازال انا كي ندي la retraite. la retraite روحي دي la retraite تاع 2 ملايين في الجزائر، علاش ما تديش 2 ملايين في الجزائر؟ ما خدمتش في الجزائر، انا جيت صغيرة، كون خدمت في الجزائر نقعد في الجزائر. ودرك علاش عادي انت راكي تقولي دوك الناس، imaginez درك هذه السيدة هذه مثلا كي كنا نشوفوا فيها une femme enceinte عندها طفل في عمره 5 شهور في كرشها، جاو حاوزوها من الدار بلا ما يخبروهم من قبل، بلا ما يعطيو لهم اشعار وخرجوهم. درك كي تسمعك انت في فرنسا تقولي لها الجزائر جنة، كيفاش هذه اللي راح تحس تسمى السيدة الكريمة؟ صح انت هذيك السيدة الكريمة كنت معاها باش درت لها l'échographie باش عرفت بلي هذاك الدراري عندها 5 شهور. راهي صورت كلش مدام، راهي صورت كلش. درت لها l'échographie، درت لها تا واش عرفت بلي هذوك ابناء هذوك راهم يبنوا لنا في الفوضاوي. ما شفتيش غزة؟ راهي قالت لك هي السيدة راه تقول رانا في غزة، راهي السيدة قالت لك تقول راهي في غزة مدام. هذيك راهم يعطوهم السكنة. شوف الدولة الشعب تاعنا des fois تعطيه سكنه يعاود يبلعها ويكريها ويعاود يدير dossier ويحرم على الناس اللي ما داوش السكنة، والدولة في هذه الظاهرة. دوك يوري لك رائد الناس كي قاعدين يتجاراو باش يحطوا ال dossier. رائد هذاك ثاني رائد غير كيفك، هذاك رائد حاقد على البلاد غير كيفك، هذاك كاع ما يجيبش الصح. واش راكي مدام؟ حنا اللي رانا نهبطوا للبلاد، حنا اللي عندنا الصح، حنا اللي رانا نشوفوا في بلادنا، رانا نهبطوا ونشوفوا. انتم ما هبطتوش، ما تعرفوش البلاد، نتوما كي شغل راكم غرباء، نتوما كي شغل un étranger ما تعرفوش البلاد. حنا رانا نهبطوا لبلادنا ونعرفوها، حنا الطيارة دايتنا جايبتنا، نتوما ما كوش تعرفوا البلاد، ما راكوش تهبطوا، ça fait longtemps ما هبطتوش للبلاد، ما كوش تشوفوها، c'est normal تهضروا عليها هكذا. سقسونا حنا، سقسونا حنا اللي نضربوا بالشهرين بالثلاثة بالربع شهور، نبروفيتو في بلادنا ونطلعوا معززين. Air Algérie طلعوا، Air Algérie تهبط، نتوما ما كوش تطلعوا. 500 اورو. هيا c'est normal. Air Algérie madame، علاش تقولي لنا شحال ما يهبطوكم Air Algérie اذا حبيتي؟ شحال؟ احنا كل يوم معليش تهبطني 1000 اورو نهبط، معليش ما كاش مشكل. انا كي نكون رايحة destination l'Algérie نفرح، 1000 اورو نهبط. مدام حنا كي نكونوا نهضروا على زعما انا وشوقي وماريا، ماناش نهضروا على الناس اللي كيما انت اللي عندهم دراهم. مدام يا ربي يزيد لك وربي ان شاء الله يقوي لك في رزقك، ولكن حنا نكونوا نهضروا على الانسان الجزائري مسكين المحدود الدخل. روح للجزائر وهضر عليه، روح للجزائر وهضر عليها، وانت مخبي روحك هنايا تضرب في l'essentiel انا نهضر عليه وفي فرنسا ولا في الجزائر c'est la même chose. انت راك تهضر على الفايدة تاعك، ماكش تهضر على الفايدة تاعهم، ترى راهم يخلصوك. مدام شكون اللي يخلصني؟ انت راك راقد وتمونجي، انت راك dodo وتمونجي، انت عندك وجهات يخلصوك، انت راه عندك دايرين لك شهرية، دايرين لك un salaire، c'est pour ça راه عندك الوقت. صح معليش دقيقة نهضر معاك. هدر هدر. صح مدام، حاجة الاولانية ربي يقوي لك في رزقك ان شاء الله وربي يعطيك ما تمني. حنا ماناش contre زعما واحد اللي عطالو ربي الرزق ولا ربي يزيد لك. انا نهضروا على المواطن الجزائري محدود الدخل، الانسان ال salarié في البلاد اللي يدي 4 ملايين. انت راكي لهنا واحد un salarié، un simple salarié يقدر يكري par exemple، يقدر يعيش حياة كريمة هذيك اللي تقيسو. في الجزائر مادام تخدم 300 سنة ما تشريش طوموبيل، فهمتي؟ surtout بلي prix تاع اليوم انت هنا طوموبيل ب 500، à partir de 500 اورو تقدر تشري طوموبيل، فهمتي كيفاش؟ 1000 اورو تشري طوموبيل، 2000 اورو تشري طوموبيل، 3000 اورو تشري طوموبيل وهي رايحة. في البلاد تقدمي 100 سنة تشري طوموبيل ولا رائد تشري طوموبيل ولا والغازوال يدير 2 اورو 18. معليش. ça c'est ça quoi. في مقبله كنتي تهضري تقول لهم يخلصوا الاخر يخلصوا هذه، مدام انت صح شوقي انت مدام. 2 اورو 18 رائد، 2 اورو 18 درتها قبيلة، عمرت الطوموبيل درت غير 5 لتر، 2 اورو 18 الغازوال اللي كنا عايفينه. بصح انت عندك البديل، كي ما تلقايش 2 اورو 18 تحبي ما تروحيش ب 2 اورو 18 تحكمي ال RER كيما انت كيما المواطن الفرنسي، تلقاي ال RER، تلقاي البوس بالوقت مدام، تهبطي تلقاي البوس هو يستناك ماشي انت تسنايه. هنايا البوس في فرنسا. فبالتالي في الجزائر madame les bus، عباك باللي انت بالك عندك 30 سنة في فرنسا ما تعرفيش البوس في الجزائر كيفاش. Avancer l'arrière، اصبر شويه، واحد داخل من الطاقه، واحد يطبع لاصق لك في وجهك، واحد يكالي في واحد. مدام ما تقدريش تفهمي انت هذه الهضره، انت عندك 30 سنة ملي غادرتي الجزائر. انت راك algérois، انت راك من Alger. المترو تاع الجزائر شحال ال ticket تاعه؟ المترو تاع الجزائر، عباك شحال فيه مترو تاع المترو تاع الجزائر شحال ال ticket تاعه؟ 30 سنتيم. صح، مترو 30 تاع الجزائر سنتيم. مترو تاع الجزائر عباك شحال فيه؟ هكذا صغيور. عباك بلي مادام نهبط في Alger Centre ما عنديش l'ascenseur باش نهبط. انا كانسان معاق كي نجي هابط في المترو تاع الجزائر ما كاش اسانسور، على بالك بها. انا ما على باليش، انا ما شفتش المترو تاع الجزائر. ما نكذبش. هاني انت تعرفي غير 30 سنتيم، 5 اورو، 2 اورو، شتي. نعرف غير 30 سنتيم. رائد، دقيقة برك، سامحني، أني فتحت الكاميرا باش دركا رانا في ثلاثة مدام فاتحين les caméras وحنا رانا خوانا وعملاء خارج الوطن. بقى درك غير انت تفتحي لنا الكاميرا تورينا الارض المسقية بدماء الشهداء فقط. انا راني في التصويره دايرة عجار، انا في التصويره دايرة عجار، نجي نحل لك انا الكاميرا. انا راني في التصويره دايرة حايك ماشي ودايره نشوفوك عجار. انت يا مدام، ماشي انت نشوفوك، نشوفوا الجزائر، حابين تورينا الشارع، تورينا الجزائر راني الارض. جيت فيها، راني حكمت Air Algérie وجيت وكرهت عمري كي جيت. الاذان قلت لهم خلوني نسمعه في الدقيقة التالية، في الدقيقة وعلاش ما الاخيرة بغيت. بقيتيش تسمعي الاذان؟ وعلاش ما بقيتيش تسمعي الاذان لتما؟ علاش ما بقيتيش لتما وتعيشي لتم؟ تعيشي لتم. نعيش، انا راني جيت صغيره، الله غالب، تكتبت علينا، وكي نولي لبلادي معززه مكرمة، والديواني يقول لك مرحبا بك في بلادك. الى معليش، كيفاش جيتي لفرنسا؟ انا معليش رائد تحكي لنا. رائد تعجبني انا كي نجي في مطار بن بلا ويقول لي مرحبا بك في بلادك، تعجبني، تعرف تعجبني. Surtout كي يكون داير شما بالكون قد هاك يدير هكذا. معليش، je kiffe، je kiffe. كيف شما بالكون نايض هكذا مكرفص كاع صباح. ولدي يقول لي maman je kiffe، je kiffe الديواني من يقول لك مرحبا بك في بلادك، je kiffe. Vive l'Algérie ب l'euro madame، vive l'Algérie ب 100 اورو، 100 اورو باش شحال تجيب لك 100 اورو مدام؟ هذاك كي تجيبي مدام. تحيا الجزائر بالاورو، انتوما تحبوا l'Algérie بال euro. الجزائر، تحيا الجزائر، ارض بلادي وارض. مدام سقسيك، انت ديري l'échange ديريه في البنكه ولا ديريه في ال square، ديريه في ال marché؟ كيما نبغي نديره، كيما نبغي، في ارض بلادي، في كل الولايات. عندك 30 سنة مدام، عندك 30 سنة غربان، تخاطروا انا وياك بلي jamais، نحلف لك على المصحف بلي jamais بدلتيه في. رائد، اصلا الطماطم قالت لنا عمرها ما فاتت 12000. ما على بالله يا شوقي، غير نقسم لها على المصحف، غير jamais هكا شفت بلي jamais بدلات هذه هاد المرة 30 سنة في اوروبا، jamais بدلت الدراهم في. انا ما نبدلش، انا كي نروح ندخلها للبنكه ما نبدلش. انا كي ناكل من سكنتي وناكل من داري وكراجاتي. انا كي نروح ندخلها في البنكه البيانه. تدخليها مادام انت عندك بنكه وعندك دراهم، لاباس بك، مانيش نحكي لك. انت يا عباك مادام انتوما واش داروكم؟ دوك نقول لك، انت مادام ضربتي 30 سنة هنا، sacrifié تي صغرك، فهمتي؟ انت حياتك عشتيها في فرنسا، ما عشتيهاش في الجزائر. انت دوكا مادام، مع فائق احترامي لك، كي تلحقي 60 سنة واش بقى؟ ما يحمى خلاص مادام. انت دوكا تقعد لك يومين ثلاثة نهبطوا ندفنوك في الجزائر، تكملي هذوك. لا لا خويا، لا. عامين ثلاثة الاخرين اللي قعدوا لك، العامين ثلاثة الاخرين اللي قدامك تكمليهم في الجزائر، تموتي الله يرحمك. تموت قدامي، انت تموت قدامي. ان شاء الله. انت تموت قدامي. الاعمار بيد الله. المهم انت ما تهبطيش تعيشي في الجزائر، انت دوكا واش قعد لك؟ تهبطي تموتي في الجزائر، هذا ما كان. انا معليش نموت في بلادي ويدفنوني في بلادي، كانش كيفها خير، خير ما نضل نخلص في هنايا في القبر، القبر تاعك تخلصه. وحوانيتك خليهم لولادك يبيعوهم، حوانيتك خليهم لولادك يبيعوهم، يعاودوا يجوا يسكنوا في فرنسا. واه، ولادي احنا زايدين في فرنسا، انا ولادي زايدين في فرنسا ويحبوا الجزائر ويهودوا للجزائر ويقول لك l'Algérie DZ، je suis un DZ. بصح ما يقدرش يعيش مدام، ما يقدرش يعيش في الجزائر. وليدك انت ماشي كيما شوقي بن زهره، شوقي بن زهره مسكين يعرف واش معناتها يتيري بالحجر، وليدك ما يعرفش واش معناتها يتيري بالحجر. شوقي بن زهره يعرف واش معناتها اللورما، وليدك ما يعرفش واش معناتها اللورما، فهمتي؟ انتوما اللي واش ما تعرفوش معيشة تاع الجزائري، وليدك انت ما يعرفش واش معناتها، يعرف غير l'Algérie شواده. ما يعرفش رايد، ما يعرفش جا الماء تعمر، كنا نهزوا بالباطن هذوك نجراو بهم. كاين الماء، كاين الماء، راكم تغلطوا في الناس تقولوا ما كانش الماء. Madame là-bas chez nous madame، madame حنا ولاد l'Algérie، حنا نحبوا بلادنا، on est fiers d'être algériens. كاع les barrages راهم معمرين الماء. الله يرحم les martyrs madame، madame on aime l'Algérie احنا، الله يرحم nos martyrs، يحيى عمي تبون. On aime l'Algérie. ان شاء الله ça va péter madame، on va faire la course, on aime beaucoup l'Algérie. Oui, on est des DZ وربي يرحم les martyrs. Oui madame. شوف، نقول لك غير حاجة واحده، نقول لك غير حاجة واحده، انت زايد في البلاد مدام، نحبوا l'Algérie. البلاد. انت زايد في البلاد وكرهت البلاد، هما زايدين هنا ويحبوا البلاد، شكون اللي خير؟ ونتحداك الى وليدك يعيش 27 سنة في الجزائر، اذا عاش وليدك 27 سنة في الجزائر ماشي يكره لا ولدي البلاد. راه داير projet، ولدي راه داير projet، راه عايش اكثر في الجزائر اكثر ما يعيش هنايا. بصح madame ب l'euro c'est normal، vive l'Algérie. ب l'euro madame c'est normal، ماشي بالدينار. ما تهدرش، الجزائر فيها الدراهم، الجزائر راهم يمشوا غير الطوموبيلات الشابين، الجزائر ياكلوا في les grillades. c'est normal madame، دراهم يجيبوا دراهم، كي تهبط بالاورو تلقى دراهم، بصح كي تجيب الدينار ما ديرش دراهم مدام. انت ما خدمتيش، انت ما تعرفش تخدم، انت ما تعرفش تخدم في البلاد. مدام دقيقة برك، راكي قلتي ياكلوا les grillades في الجزائر، شحال كيلو اللحم في الجزائر الواحد وشحال السميك في الجزائر؟ انت راك تهضر على كيلو اللحم، هنا les ailes de poulet كانوا يديروا 1 اورو راهم يديروا 4 اورو، هنا كيلو اللحم راه يدير 2 اورو. راك تهضر لي انني عايشه هنا ونضل في les boucheries ونعرف هنا اللحم راه لمن استطاع اليه سبيلا، حتى في فرنسا اللحم غلا، في فرنسا الدجاج اللي راكي قلتي يديروا les grillades، شحال كيلو تاع اللحم وشحال السميك، ومن بعد نكومباريو مع فرنسا. ياكلوا الجزائريين، les Algériens ياكلوا، تجيب له حاجة تاع 5 ملايين ياكلها. شحال مدام، حابين برك الناس تعرف باش الناس يقولوا باللي في الجزائر الحالة رخيصة، شحال الكيلو تاع اللحم؟ دير l'équivalent تاع 12 اورو 13 اورو هنايا تاع l'agneau تاع الغلمي، ديرها تما l'équivalent كيف كيف، غير l'équivalent تاعها راها كيف كيف. اصبري نديروا حاجة، شوفي هاي هام la liste تاع les courses تاعي الاخرى، شريت les hauts de cuisse de poulet 500 غرام، شريتهم ب 3 اورو 79، ب 3 اورو 79. 500 غرام، 500 غرام على هذه غير كويسة وحده. لا 500 غرام c'est plusieurs cuisses، هاي في Auchan اللي يحب هذا 500 غرام هي رطل، هي رطل ب 3 اورو 79 في Auchan، هاي la liste اللي يحب يقلب. هي 3 اورو قلبها لنا بالدينار شحال تجي؟ او ما تقلبهاش بالدينار مدام، هنا السميك شحال وفي الجزائر السميك شحال؟ دركا قول لي، نقول لك نعطيك السميك هنايا، ارواح نقول لك، ارواح انا في الجزائر، خلينا من هنا في الجزائر شحال السميك وشحال الكيلو تاع اللحم كيما درت لك انايا هنايا. ارواح نهضر لك على حاجة، انا راني نخدم، انا نخدم 1500 اورو، انا راني نخدم لك 1550 اورو، هذيك 1550 انا شحال نخلص الواي؟ نخلص 750 اورو، عندي un F3 نخلص 750 اورو، كي تجيني تاع الويفي تجيني 32 اورو، l'assurance تاع الطوموبيل تجيني. ماشي راه ديري نقص حياتك انت، لحظة، انت السميك تاعك 1500 وتشري 500 غرام تاع les cuisses de poulet ب 3 اورو 79. انا حاب درك باش نديروا المقارنة في الجزائر، باش رائد مثلا، رائد مازال ماشي كيما ماريا، رائد قلبه مازال حي، لو كان يحب يهبط الجزائر شحال يشري كيلو مثلا تاع اللحم ولا الدجاج وشحال السميك في الجزائر؟ Alors كيلو اللحم تاع الدجاج في الجزائر، راني جاية في رمضان قاعد ضربتها في البلاد، 42000، 42000 كيلو تاع الدجاج. كيلو تاع اللحم تاع الغلمي يدير 280000 حتى ل 300000، فهمتني؟ تسمى 3000 دينار، معناتها 15 اورو، معناتها 15 اورو اللحم. تسمى انت تخدم نهار باش تشري 3 كيلو طوماطيش. والسميك رايد السميك شحال فكرني؟ يا madame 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 madame، دقيقة بك، شحال تخدمي انت لهنا؟ دقيقة بك يا ما تخلصش الواي في البلاد. مدام ما تخلصش الواي، ما تخلصش الواي، دقيقة برك دقيقة برك دقيقة، معليش، شحال تخدمي انت ساعة في النهار باش تشري كيلو لحم لهنا في فرنسا؟ في فرنسا راني ندير نتومر، راني نخدم 8 سوايع يجي زعما ساعة شحال؟ اصبري دقيقة، شحال تدي للساعة؟ قالت لنا تدي 1500، 1550 c'est ça، درك نديرو لك الحساب شحال تدي في الساعة مدام. في الساعة شحال تدي؟ شحال تخدمي من ساعة باش تشري؟ ولا 10 اورو ولا 12 اورو. صح، انت مدام انت تخدمي، مدام انت تخدمي ساعة تشري كيلو لحم في فرنسا هكذا، انت في الجزائر شحال تخدمي عليه كيلو لحم؟ ارواح نقول لك خويا، ارواح انا 30 عام في فرنسا. نقول لك répondez لي، شحال تخلصي انت؟ شحال تخلصي؟ الجزائر يخلص 4 ملايين، ارواح نقول لك الجزائر par exemple شحال تخدمي من ساعة باش تشري كيلو لحم؟ على بالك بلي لازم لك يومين ونص خدمة ولا ما على بالك؟ على بالك بلي انت عرفت هي خدمة كيلو طوماطيش مدام، كيلو دقيقة برك، كيلو طوماطيش تبعيني، كيلو طماطم يدير 25000 الكيلو، كاين المخير في الجزائر يدي 80000 للنهار، 80000 اللي زعما يتوشي ال plafond يدي 100000، 100000. تسمى انت دوكا انا نخدم نهار باه نشري 3 كيلو طوماطيش. تسمى انا 3 كيلو طوماطيش نشريها في نهار. وهنايا راه دير 5.99. هنا تخدمي ساعة، هنا تخدمي ساعة تشريها، هنا تخدمي ساعة في فرنسا تشريها. يديها لك الواي رائد. واش ما تديها مدام، انت تما انت دراري كاع هذوما ما عاوناتك لا راسها، ما عاونوكش انت كاع، ما عاوناتك la CAF، ما عاونوكش. انا ولادي كبار ما يعطونيش هكا كل complet. بصح جبتي 3 4 عشتي بيهم. انا ولادي راه majeurs، ما عنديش الواي، كل واحد راه عايش في داره وحده، ما عنديش انايا la CAF. مدام توما شوفي 30 سنة، مع فائق احترامي ليك، avec tout le respect que je te dois، انت 30 سنة مدام في فرنسا، انت 30 سنة في فرنسا مدام، كيما يقول لك الانسان راه يكبر، ما بقى الماء ما يحمى. مدام انت كي تهبطي دوكا الجزائر ما تهبطيش باش تعيشي، تهبطي تكملي الايامات اللي باقيينهم لك، بشحال تزيدي 10 سنين ان شاء الله. ندخل انا قرن ان شاء الله، نزيد قرن ونزيد ان شاء الله. مدام المخيره ويزيد المخيره ويدير 50 60 سنة مخير مدام. لا المخير نقولوا زعما اذا جيتي في عمرك 20 سنة في فرنسا، في عمرك 50 سنة دوكا، تسمى شحال قاعدك تزيدي تهبطي، شحال تعيشي 20 سنة واحدة اخرى. انت يا ربي، انت يا راك داير لي ال journal تاعي. وقتها الرسول عليه الصلاة والسلام قال لك، انت تامني محمد عليه الصلاة والسلام قال لك عليه الصلاة والسلام الى لحقتو 50 كذا غير بداي توجدي في الكفن ديالك، تقعدوا لك يومين وتهلاي في لاما انت تهبطي تموتي. موجد الكفن تاعك عندك 30. انا مازال لي 20 سنة، انا مازالت لي 20 سنة نولي كيما انت نوجد الكفن ان شاء الله. راهم يموتوا الصغار، راهم يموتوا خاطر قلوبهم باردين. معليش بصح ما راهوش يسب فيك، راهو يقول لك تسمى دركا انسانه، تسمى وصلتي كبرتي في السن، معناتها الانسان انت راكي تشكري في الجزائر وتقولي النساء الجزائريات يلبسوا الذهب وتقولي الحياة مليحة، انت ولادك ما كبرتيهم في البلاد هذيك، ما رحتي عشتي لتم، ما حبيتي تخلي la CAF كي كانوا صغار وكنتي توكليهم من الخير تاع فرنسا، ما خليتي الشيء هذا كامل، وحتى دركا في السن اللي راكي فيه قريبه la retraite كما قلتي لي قبيل، راكي مازال ما حباش تروحي تعيشي في غزة كما كانت تقول السيدة قبيل، غزة تقول بوسفر هذيك، تقدري تعيشي انت في بوسفر؟ انت راك تهدر تقول لي باللي كليتي من la CAF وجبتي ولادك وعشتي في بيتي. علاش تخلي لي idée، علاش تخلي لي idée تاع الصح وتروحي راه غايباتك فرنسا؟ فرنسا راه داتنا صحتنا، فرنسا رانا نخدموا فيها، فرنسا كي تروح ال patron 8 سوايع يخرجها منك. فرنسا هذه فرنسا مدام، فرنسا حرتت عليك ودرتي حوانت في الجزائر، عماك باللي كان ما حرتتش عليك وما كلات لك صحتك فرنسا هذه قط ما تشريهش في الجزائر. انا خدمت واحد حرتي عليك القاوري ودرتي حوانت في الجزائر. انا خدمت ولاش انا قلت لك سرقتي؟ انا قلت لك مدام ما تنكريش الخير تاع فرنسا، ولادك كبرتيهم ب les prestations sociales. لا فرنسا انت فرنسا مجدها، انت فرنسا مجدها اللي يعطيوك les prestations sociales كي كانوا ولادك صغار. les prestations sociales انا ما نجدتوش pas les prestations sociales كيما كي كانوا ولادك صغار كيتوش. اذا انت قلتي لنا تدي السميك، انت كنتي لا كيس كانوا صغار كيفاش كبرتيهم بالخير تاع فرنسا؟ بلاد كي كانوا صغار c'est normal الدولة تخلصهم parce que صغار، c'est normal. علاش c'est normal؟ c'est normal خاطر الجزائر ما تدي والو مدام، الجزائر ما تدي والو، ما يخلصوكش الجزائر. عباك بلي كان جبتي ولادك في الجزائر ما يخلصوش في الجزائر، يعطوك les allocations في الجزائر، تدي les allocations. من حل المراة الماكيته في الدار مدام دوك انا ناكل روحي، les allocations تديهم في الجزائر. واه يدوهم المنحة الماكيته في البيت، المنحة تاع المراة الماكيته في البيت. انا ناكلش حاجة انا في الجزائر تاع الولاد يعطيو لهم 15000 ولا 150. كي تزيد عندك بقرة يعطوك 30000، كي تزيد عندك ولد تدي 4000 واقيلا، البقرة تدي اكثر من بنادم في الجزائر. مادام les allocations تعرف واش معناتها les allocations؟ واش معناتها les allocations بالعربية مدام؟ les allocations بالعربية طلع واحد يكون خدام في الجزائر ويقول لك في الشهرية تاعي في ال fiche de paie تاعه دايرين له خلصته ودايرين له les allocations familiales تاعه. يا ودي يعطوك واقيلا، يا ودي les allocations اللي تديهم انت في هنا في فرنسا ça va تقدري تشري لوليدك les allocations، يشري له زوج بايط حليب خلاص. les madame على بالك بلي la prime de Noël، la prime تاع la rentrée، شوف النكرة عباك بلي مدام نسقسيك، عباك اللي يزيد عنده nouveau-né يشرب له الحليب spécial، على بالك بلي هذيك البواطه تاع الحليب هذيك دير 90000 80000 البواطه. البواطه هذيك les nouveau-nés اللي يزيدوا عندهم دراري صغار في البلاد، هذيك البواطه اسمعيني، هذيك البواطه تاع الحليب دير 90000 80000، هذيك البواطه تاع الحليب مادام تشد يومين. على بالك بلي مسكين. انا كي كبرت انا عندي ولاد، انت ما عندكش الولاد. ما على بالكش بلي وين شتيني ما عنديش الولاد، انت دخلتي في حياتي انا نحكي لك. انت في ما الدراري على في بالك البلاد. بلي قش الصغار انا هنا، قش نحكي لك الصغار في l'Algérie فرنسا مدام، غالي. ماناش نحكوا على فرنسا، t'es française انت، انا نحكيك على الجزائر، نحكيك انا شي انا algérien، انا j'ai que le passeport algérien، انت ça va كي binationaux، انت عندك جنسية واحدة اخرى، انا algérien 100%. passeport جزائري نحاوه لك، ما عندكش. عندي passeport ما جزائري، عندكش. ماشي داير اللجوء انا نحاوه مدام. لك تي، انا نحاوه لك، ما عندهمش. لا لا قال ما لهم كاع اللي نحاولوش راهم هنا نجبده لك تشوفي passeport. راه ميت، راه ميت وما لا لا يعاودولكش مازال لي في شهرين، ال consulat. مازال لي شهرين، في جوان يموت، في جوان. ما يخلوكش تدخل ال consulat، ما يخلوكش تدخل ال consulat. عندي rendez-vous السمانه الجاية في consulat عادي. ما يعطوكش ال passeport، هذه رجلها من شكون راسك. اللي قال لك ما يعطوليش passeport؟ تبون انت مدام. راه هضرت عليها البرلمان الجزائري، قال لهم كل اللي راهم يشركوا في فمهم من الخارج ما نعطيهمش ال passeport. ولي لي هذه تبون انت قالوها. ولا لي ديزاد؟ ما فهمتش انا مدام، دوك كي تقولي لي هذا تبون نهضر لك. البرلمان داروا عليها، فوطاو عليها، قال لهم كل معارض اللي راه يشتغل مع جهات اجنبية نحوا له الجنسية. هكا سمعنا الدولة قالت كاع اللي راهم يتخابروا مع مجندين مع جهات اجنبية ينحوا لهم ال passeport. انت كي تروح درك ال consulat ما يخليكش تدخل، هذاك ال planton الصغير هذاك الجزائري ما يخليكش تدخل، والله ما يخليك تدخل. كي تتهمي في رائد دروك بالعماله وباللي هو واه عماله، الدولة قالتها، الدولة قالتها، قالت لهم كل المعارضين اللي راهم مجندين راهم خيان الوطن ما عندهمش الجنسية الجزائرية. هذه دولتنا قالتها والرئيس قالها والبرلمان قالها. رائد ماشي معارض هو، ويقول راكي تورطي فيها مدام، علاش تورطي في السيد؟ راه معارض، الدولة راها تشوف les vidéos تاوعه، نهار هو يسب في الجزائر ويسب في الجزائريين، الدولة راها شايفاته، ماشي غير حنايا. ما سبش. الشرطة ما سبش. الالكترونية راها تشوف. مدام انا طولنا معاك بزاف، راكي قلتي وفرغتي قلبك. وانا تشوقي كلمة اخيرة، راها الشرطة الالكترونية، ما راني نهضر، راها الشرطة الالكترونية راها جبدتني وشكون انا ومين انا وشكون راني دايرة الشرطة الالكترونية. او passeport algérien madame، passeport algérien، نحكي لك واحد عفسه تضحكك شوية. passeport algérien كي تجي طالع من اسبانيا درتو هنا في الجيب، كان passeport في هذيك الجمهورية الجزائرية، تجي هنا درتو في الجيب ومشيت. ايا كي لحقت لفرنسا لقيت الكتيبة طارت، دوكا ما بالكش لا passeport تاع موزمبيق ولا passeport تاع السعودية ولا ما كاش كاع بلي الجزائر، وهذا يموت لي راك في مخرجه جوا في مدام. الانترنت، هذاك راك دايرة في الانترنت مسكاني غير الجلدة دايرها وداخل ما كان والو. ما تبينش، ما تبينش رائد. non هاوليك تما ما كاش الكود هايليك. ما تبينش. شوف رائد، مدام انت انا ما دير، انا ما عنديش، انا ماني عميل، ما عندي حتى عفسه، انا ماشي معارض مدام، انا هكذا برك. مش معارض، انت ماكش معارض، بصح أنا سقلاب الدولة كي شافته ما يخدمش مع دولة اجنبية راه دخل للبلاد normal، دخل عادي، هو كان يهضر انتقاده ودخل، بصح انتوما راكم تخدموا مع جهات اجنبية، راكم تخدموا مجندين، هما يسموكم مجندين. شكون هادو؟ انتوما راهم مجندينكم، انت راهم يخلصوك وانت قاعد شوقي بن زهره قاعد طالق la taille والشهريه تدخل له من الدول، راهم مجندين. ماريا اوسي، ماريا اوسي. انا على بالي، شوف اصبري اصبري، اذا عندك خيط باللي يدي من دول انا وحاشيها لي، قال لي ندي غير من دولة واحدة. اي مدام يدي من دول بزاف. شوقي الا يدي من دول مدام لازم نعاود négocier contrat معاه. اصبري. شحال شوقي يدي من دول بزاف، باينة باينة في صاحبي. لا عيبياتك صاحبي، نعاودو contrat انا وياك، ما تحشيليش كاع. دوكا فاقت لك المراة، نعم بالي تخلص غير من دولة واحدة وكذا. انا مدام يعطيك الصحة، مدام يعطيك الصحة اللي قلتي لي، والله دوك نعاود négocier contrat انا وياه، يزيد لي في la paie. شكرا مدام ليلي، شكرا لك. ماريا خليني نقول كلمة لشوقي. شوقي انا ما نطيحلكش قدرك، هاك تروح وتولي تبقى ولد بلادي. شوف الله يحنن القلوب، وان شاء الله تولي لبلادك وتولي لميمتك وتولي لخاوتك وتروح تشوف يماك قبل ما يديها ربي، وختك من الجزائر، الجزائر كبيرة عليكم وكل. مدام تسمى انا فيا الامل، ماشي كيما ماريا ورائد، انا فيا الامل. انت فيك الامل، تعرف علاه نقول لك فيك الامل؟ علاش؟ انت خاطر راك غير في فرنسا، غير ساعتين وتولي. ماريا راها بعيدة بزاف شوية. ولا يا ماريا نقلها الوقت. رايد في فرنسا ثاني، علاش رايد مسكين؟ ولا مدام علاش؟ خلاص كوندانيتيني انا، ما فيهاش والو. لا انت ماشي ما كوندانيتكش رائد، انا نقول لك زعما انت راك انت وشوقي قراب للجزائر، غير ساعتين وتولوا. ماريا راها بعيدة شوية. تما مدام تما انت حساب la distance. ماريا الله غالب بعيدة. شكرا لك مدام ليلي، نهدي لك الغنية تاع الشابة الزهراء سكنت مارسي. ما تكريناش حانوت مدام معليش. ليلي، انا قلت لي عندي حوانت ما خصني. لك شكرا لا لك و ما نسكنش في مارسيل. ماريا، ما نسكنش في مارسيل، انايا نسكن في باري، ما نسكنش في انت مارسيل. انت فكرة، وانت فكره، انت ما كيش شخص. واه. ليلي ما فكرة. تكريناش صح. حانوت في وهران. لا، ما انت كي تدخل للجزائر ربي يسهل، دركا مازال ما دخلت خويا. بالراس. يا مع اللي خلاص. يسهل لك يسهل الحال. خلاص يا شكرا ربي. مدام ليلي، ان شاء الله. مرحبا واش بك نقول لك؟ رائد، نهار اللي تدخل للبلاد مرحبا بك خويا، على الراس طالع. والعين. اللي ندخلوا مدام كاع لا نتواصلوا معاك باش تهلاي فينا في الجزائر، دوري ربي بينا نروح يحفظك. انا وياك الحمام و مدام والله غير حبيت نوريك عفسه قبل ما تروحي. كاين واحد حنا اللي قلتي ساكن باطل، هاي نجيب لك جديد انا. هذه هي مدام الفيديو اللي حنوريها لك تاع العدو الريفي. غادي تعرفي العدو؟ تنشحها رائد، بغيت تنشحها. نوري لها العدو الريفي باك، نوري لها الجزائريين داروا لهم. هذه هي اللي قلت لك دوك يوريها لك رايد مدام هذه بقى. نوري لك مدام تاع العدو الريفي، نوري لك كيفاش الجزائريين داروا لهم site internet باش يشروا الكباش، ولكن ما داروا لهم site internet باش يديبوزيو الملفات تاع السكن الاجتماعي. شوفي en 2026 على جال السكن الاجتماعي l'Algérien يدير العدو الريفي. هاي لك مدام. يا روحوا روحوا، يا الله يداوي حالكم. يا روحوا روحوا، يا الله يقدر رايكم. راهم يجروا. يا الله قالوها قالوها. العدو الريفي هذا. قالوها جدود. هذه في الزينيت في قسنطينه، قال لها في الزينيت. قال لك تعياو ساكنين في قيرانكم كي الدود جود، يا ربي علينا جود، قالوها يا روحوا. هذه مدام هذه 27 افريل 2026 قاعة زينيت قسنطينه من اجل ايداع ملفات السكن الاجتماعي. السؤال يقول كيفاش انت السلطات المعنية بالامر دارت site internet باش الناس يماركيو ويشروا الكباش، يديروا CV باه يشري كبش، ولكن ما دارت لهم site internet باش يقدروا يحطوا ملفات السكنات الاجتماعية بطريقة تليق بالجزائري كانسان كبنو ادم، ولا يجري مسكين العدو الريفي باه يلحق يحط السكنه. ها. اجري ونجري مدام ريح. شوف. راني نشوف فيه يا ها هذا راه دايرها فيديو هكا للضحك، هذا غير فيديو. هاو ليك la page تاع السيد، هاو سيرتا 25، هاي la page تاعو، ها هاي السيد. هذه واعرة، هذه واعرة. la page وكاع، ها سيرتا 25 la page هاي. عيب. واه واه واه. الناس تجري دايرين العدو الريفي مدام، هذا العدو الريفي، اجري ونجري تقول واحد سرق ما صاحب. في بلاده معليش، لا دار عدو الريفي خير من واحد علاش براني. يديروا لك، معلاش يديروا لك site موقع انترنت باه تشري كبش وما يديروا لكش موقع باش تحطي ملفات السكن normal؟ علاه؟ فهميني والله الاشكال. يا خويا اروح نقول لك رائد، هذه الدولة وراهي عارفه اش راها دير. دير العدو الريفي في بلادك ومعليش، وما تروحش تطلب عند براني، c'est bon. خلاص انا خليك تروحي madame parce que اللي قليل ندي. يا رائد، الله يحنن القلوب، شوقي بن زهره، انا راني بكوارطي، ما عندك ما تدير لي، ما عندك ما دير لي، راني بكوارطي. هيا واش ندير لك انا؟ غير ندير لك غير الخير، ديري لي حريره مغربية برك، شكرا. راني بكوارطي، مانيش حراقه باش تحقرني، انا نحقرك. هيا ça y est، هي بسلامه، انا نحقرك. اهلا ومرحبا بكم خوتي من جديد بعد مشاهدتنا لهذا الفيديو. كنتمنى اولا انه يكون قد نال اعجاب ديالكم. خوتي، الله يحفظ بلادنا ملكا وشعبا، من طنجة العالية الى القويرة العزيزة، وتحية خاصة للجالية المغربية خارج ارض الوطن الغيور على هذا البلد السعيد. وتستمر المملكة المغربية في نماء وازدهار، المغرب في الواقع وهوكستان في المواقع. خوتي، في نهاية هذا الفيديو خوتي ما تنسوناش بواحد like، اشتراك في القناة، قناة مغربية بامتياز، والله يحفظ بلادنا مرة أخرى. والى فيديو اخر باذن الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.